شلونكم؟ اليوم سويت لكم كليجة العيد بطريقة سهلة سريعة، الطعم يجنن، ريحة دهن الحر على الهيل عبت كل المكان، واكيد اكو سر هنا راح اذكره لكم حتى تطلع لكم الكليجة بهذا الشكل. هنا 3 كيلو من الطحين فخر كويتي، ابد ما يسويها سمرة، لكل انواع الفطائر انا استخدمه. خاشوقة كبيرة من الخمرة، خاشوقة كبيرة من الشكر، خاشوقة كبيرة من الملح، واكيد بيضة واحدة و baking powder ظرف واحد. هنا علبة جنة، خليت نص من دهن جنة ونص من دهن الحر، خليتها كامل، وخليت هيل مطحون فتته بهذا الشكل. وراها خليت السر، هذا كوبين من الروبة او اللبن، يطلعها ترفة بنات. اخليها ترتاح مدة نص ساعة واشكلها بالاشكال اللي تحبوها. هنا انا راح اشرح لكم على الفرن اللي انا مستخدمته من ماركة امبليوم بنات، يجنن، الحرارة مالته تتوزع على كل الفرن وتطلع عليه الكليجة تجنن، واكيد بضمان مدة سنة كاملة. وانا كلش احبه لانه العين الفوق اقدر اتحكم بحرارتها عن العين الجوا، ويطلع لي الكليجة بهذا الشكل اللي يجنن.